وبعد ذلك نقدم إليكم خطبة وجيزة، لأن الخطاب لها تأثير بليغ وسهم كبير في تبديل الأحوال والظروف، فلذا نقدم إليكم الأخ محمد توفيق الخريانوي أن يأتي أمامنا ويقدم خطبة بليغة. محمد توفيق. الرحمن الرحيم. الحمد لأهله والصلاة والسلام على أهلها، أما بعد، أساتذة العظام وإخوان الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يناسب لي في هذه الفرصة أن أقدم إليكم كلمة حول موضوع هام، وهو الجوال. أيها المستمعون الكرام، إن الجوال من محدثات هذا الزمن، وهو صار الآن من الحاجات اللازمة للبشر، فله فوائد ومضار، فمن يستعمله استعمالا صحيحا يتمتع به، ومن يسيء استعماله يضيع حياته. فيجب علينا جميعا ألا نستعمله إلا صحيحا كي لا يضيع به وقتنا، مع أنه يجب علينا الامتناع عن الهاتف الذكي امتناعا كاملا، لأنه سم مهلك للأجيال الحاضرة والقادمة، وأكبر سبب لإفساد حياتهم وتضييع أوقاتهم سدى. فإياكم وكثرة استعماله، لأنه أكبر أعدائكم في زمن طلب العلم، والإنسان يتجنب أعداءه، فاعتبروا يا أولي الأبصار. يقول الخبراء إن الاستعدادات والقدرات العلمية التي لا تزال تقلنا في طلابنا فسببه كثرة استعمال الجوال والهاتف الذكي. ومع ذلك إن الهاتف مجموعة الذنوب والآثام، فهي مملوءة بالصور الفاحشة والأفلام النجسة التي تفسد أذهان الطلاب وتشغلهم بالمعاصي، والمعصية أكبر مانع في سبيل طلب العلم. قال الإمام الشافعي رحمه الله: شكوت إلى وكيع سوء حفظي، شكوت إلى وكيع سوء حفظي، فأوصاني إلى ترك المعاصي، فإن العلم نور من إلهي، فإن العلم نور من إلهي، ونور الله لا يعطى لعاصي. وأكتفي بهذه الكلمات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.